قال أصدق القائلين: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. قال الله عز وجل: وإذ قال إبراهيم، أي خليله ونبيه وصفيه عليه الصلاة والسلام، رب اجعل هذا، المقصود بقعة مكة، بلدا آمنا. لم يكن يوم أن دعا إبراهيم قد عمر، والبيت يوم دعا إبراهيم بهذا الدعاء لم ترفع قواعده بعد. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا. والحديث عن هذه الآية مستفيض، لكن يمكن أن يجمع على الأمر التالي: أنبأ الله عز وجل أن هذا الموطن، هذا المقام، هذا المكان، هذه البلدة فيها بيته، وقرن جل وعلا ما بين توحيده وقيام البيت: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. فدعا خليل الله لهذا البلد قبل أن ينهج، قبل أن ينهض، قبل أن ينشأ: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا، أي هذا الوادي اجعله بلدا. لكنه قال في سورة إبراهيم البلد بالتعريف، لأن البلد قد قام لما تزوج إسماعيل عليه السلام من جرهم. رب اجعل هذا بلدا آمنا. لما قال خليل الله إبراهيم؟ لما قال آمنا؟ هذه البلدة مكة ليس فيها ما يرغب الناس أن يأتوها، وهو قد دعا ربه فقال فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، وهو يعلم أن هذه الديار ليست بديار زرع ولا ماء، فلا يمكن أن يؤمها أحد ليقطنها ليسكنها، وإنما يؤمها التجار، فينتفع أهلها من قدوم التجار عليهم في حالة واحدة إذا كانت آمنة. ولهذا قال الله عز وجل في آية أخرى: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. فحدبا شفقة من الخليل إبراهيم على ذريته، على من تركهم عند البيت، وحتى يبقى البيت عامرا، لأن الناس إذ لم يبنوا حول البيت لن يصبح البيت عامرا، وهؤلاء لن يبنوا دورهم حول البيت ويقيموا تلك البلدة حق قيام حتى يأمنوا. فإذا أمنوا قدم الناس عليهم من كل حول، من كل حدب، من كل مقام. وقد تحقق ما دعا به الخليل إبراهيم، بل قال بعض أهل العلم، والعلم عند الله مما ينقله رواة الأخبار، أن الخليل لما قال وارزق أهله من الثمرات عمد جبرائيل عليه السلام إلى بعض الجبال من الشام فنزعها وغرسها في وادي وج المعروف بالطائف اليوم، وطاف بتلك الأرض، بتلك البقعة حول البيت 7، فلذلك سميت الطائف بهذا، ثم وضعها في مكانها. وكل من يرى البعد التام ما بين مكة من واد غير ذي زرع وما بين الطائف العامرة بالثمار استجابة من الله عز وجل لدعاء الخليل. قال الله عز وجل: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. والآية من القرائن العظمى على أن إقامة التوحيد مما يجلب الأمن، وإذا جلب الأمن وقام تمت عبادة الله على النحو الأتم والوجه الأكمل. فإن فقد الناس الأمن فلا يمكن للبر أن يقيم دينه، ويمكن ربما للفاجر أن يفجر كما يشاء، لأنه لا أحد يردعه. فعندما يسعى الناس لإقامة بلد مسلم حقا أول ما ينشدونه أن يأمنوا، فإذا أمنوا شغلوا بعد ذلك بما بعده. قال الله عز وجل: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. والثمرات جمع ثمرة، وهي من حيث الصناعة اللغوية يمكن أن تأتي على أوجه عدة. والله عز وجل ذكر الثمار في القرآن، ذكرها متعلقة بالدنيا وذكرها متعلقة بالجنة. فأما ثمار الدنيا فمهما بلغت فإنها إلى زوال، فيبقى المؤمن معلقا قلبه بثمار الجنة. والله لما ذكر ثمار الجنة قال: ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيه ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان. من كل فاكهة زوجان رطب ويابس، إلا أنه يختلف عن ثمار الدنيا
ليس في الجنة ثمرة مرة أبدا. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: حتى الحنظلة هي في الجنة لكنها ليست مرة، والمقصود بيان الثمرات. قال الخليل: وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ما الذي دفع خليل الله إلى أن يقول بهذا القيد من آمن منهم بالله واليوم الآخر؟ أي إنسان حصيف عاقل يتعلم مما سبق؟ الخليل قبل هذه الآية دعا ربه فقال كما أخبر الله عز وجل عنه: قال إني جاعلك للناس إماما. قال خليل لربه: ومن ذريتي، فعاتبه الله قال: لا ينال عهد الظالمين، أي محال أن يؤم الناس ظالم في دينهم. فالخليل خاف أن يكون الثاني مثل الأول، فلما دعا بالثمرات قال تذكر خطأه الأول فقال: من آمن منهم بالله واليوم الآخر. لكنه هنا يتكلم عن مقام الدنيا لا عن مقام الإمامة في الدين، فرد الله عز وجل القول عليه قال: ومن كفر، أي سأرزق من آمن وأرزق من كفر، لأن الدنيا يعطيها الله عز وجل للمؤمن والكافر، لكن الله لا يختص بالدين إلا المؤمن، إلا من يحبهم جل وعلا ويصطفيهم ويجتبيهم، جعلني الله وإياكم منهم. فقال الله تبارك اسمه وجل ثناؤه هنا: قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. أي أن العقاب يكون أخرويا، لكن أمور الدنيا تبقى كما ترى، لأن العذاب في كلام الله عز وجل إما تأديبا وإما استئصالا. فأما عذاب الاستئصال فظاهر القرآن أنه انتهى ببعثة نبينا صلى الله عليه وسلم، يبقى بعض العذاب الذي يبتلي الله به بعض الأقوام حتى يرجعوا عما كانوا عليه. وإذ قال إبراهيم: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.